تنجح في حياتك. انك تستلهم من الخارج فكرة مشروع ناجح وتعمله في بلادك هي واحدة من طرق النجاح المعروفة، أما لازمك تعرف شنو اللي تستلهم بالضبط، ولازم يكون عندك علاقة بالشيء اللي يطلبوه التوانسة. هذا اللي عمله ضيفي اليوم. شايف أنه في الخارج وخاصة في الدول الأوروبية والأمريكية منتشرة ياسر فكرة الفونت سور كاتالوج، بيع منتوجات على الكتالوج ولا على المجلة، على مجلات خاصة بالمنتوج هذاك. يعني من غير نقاط بيع تاخذ المجلة ولا الكتالوج متاع الشركة وتعدي الكوموند متاعك. فكرة مهبولة في بداياتها في 2012 وقت الناس الكل كانت تقول له فاش تعمل. اليوم كيف رقم معاملات الشركة ولا بالمليارات الناس الكل تسأله كيفاش عملت. الصادق العريبي مؤسس أرفيا ضيفي اليوم في نجح في حياتك. صباح الفل سي صادق، مرحبا بك. صباح النور، مرحبا، عايشك. نشكركم على الاستضافه، نرحب بالمستمعين الكل، مرحبا. ونشكركم زاد على في البيرو لقيت معناتها الوان صفراء هكا الوان بوزيتيف، بيان سور، وجوههم منوره زاد. يعيشك يا سي سي. تري امبورطون. مرحبا بك. عايشك. وانت ظهر لي البوزيتيف اتيتود هذايا تعني لك برشا. مريض بها مريض ونحب نعديها، نحب اكسلون، مريض بالطاقه الايجابيه. توتافي. نحاولوا مالا اليوم نبعثوا برشا طاقه ايجابيه اللي فو حاشنا به للتوانسه. اكسلون. صادق العريبي باش نتعرفوا عليك اكثر، انت عمرك 41 سنه، خريج ايكول نتاع ماركتينغ، قريت في تونس في المغرب هكا. في الباك في تونس اي وقريت في المغرب ماتريس ايكونومي وماستر ماركتينغ فورس دو فونت. تخي بيان. ومن بعد ناخذوا من عندك اكثر تفاصيل على باركورك هذا. ما نحب نبدا الساعه ب ارفيا. ارفيا هذه الشركه نتاعك هذه اليوم. ارفيا هي شنو؟ ارفيا اليوم ارفيا هي ديجا كما قلت سيادتك c'est une entreprise de vente directe de produits cosmétiques, compléments alimentaires, maquillage et parfums. Donc voilà, on vend par la vente directe, par le catalogue. l'MLM هو مثلا عنده برشا تسميات: vente directe, MLM, marketing relationnel, etc. معناتها الMLM والفونت ديريكت يعمل على l'être humain، يعطي قيمه كبيره للاتر هيومان، اللي هو في بلاصه مثلا عندك اندستري من شراء ودي كليون من شراء، في عوض ما نحطوا في الوسط ما بين الاندستري ولي كليون برشا دي انترميديير اونتر اوتر لا بوبليسيتي دي ديستريبيتور دي جروسيست دي ميغروسيست اكسترا. نحطوا ان كور واحد اللي هو لاتر هيومان اللي يقولوا انت تو فا ديستريبيي اي تو فا فيغ لا بوبليسيتي. داكورد. وهذه ارفيا اللي نحكيو عليها اليوم في شنو تبيعوا سي صادق؟ نبيعوا في 4 جام، في كوسميتيك ناتوريل، في كومبليمون اليمونتير، في بارفان اي ماكياج. قلت انت قريت ماركتينغ، ما عندك حتى علاقه بالمنتوجات بين الظفرين اللي تبيعها، معناها ماكش انت خريج فارماسي ولا حاجه تبيع لي كوسميتيك. لا با دي تو. ولكن علاش اخترت علاش نقول لك علاش؟ خاطر انا وقت اللي نقرا في الماركتينغ عملت ريشيرش على الفون ديريكت وحدي. عملت اون ريشيرش على الفون ديريكت ولقيت فيها زوز حاجات جلبوني. الاولانيه قلتها لك قبيله، هي اللي تحط لاتر هيومان في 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 قيمه كبيره. والثانيه هي انه تعطي لو غاف، هي اني تخلي العبد يغير حياته افكتيفمون معناتها. وكل ما نقدموا توكا في الكريز مونديال والفون ديريكت قاعده تقدم على خاطركش العباد ما عادش عندهم حلول. اليوم مثلا كان تقول ان جون وذكي وعنده طموحات وعنده افكار كل شيء، باش تولي اونتر غيمي ناجح ولا بس عليك، شنو هما لي بوسيبيليتي؟ فما دي بوسيبيليتي، مي الفون ديريكت تعطي دي بوسيبيليتي كبار برشا باش واحد ينجح في حياته ويغير حياته. وهذا اللي يعجبني، على خاطر فما عباد يغيروا حياتهم مش في فلوسك هاو. اي طبعا يغيروا حياتهم. مثلا فما عباد ما كانوش يجموا حتى يحكيوا مع اون بيرسون، ولاو توكا بالفورماسيون وبالشيء ولاو يعملوا محاضرات قدام 200 و300 واحد. انا شخصيا نتذكر اول رينيون عملتها قدام 3 في صفاقس، 3 من الناس. دونك كليك التراك تحب ولا تكره. بعد اخر رينيون في اللوتيكا 1150 واحد. وفما معناتها فما ايفوليسيون كيفي انا كيما برشا عباد غيروا حياتهم. فما برشا عباد يغيروا حياتهم مش على الفلوس ومش على هذا بوغ اتر ريكوني. فما نساء اليوم مثلا لو فات اني تطلع في بوديوم بوغ اتر ديكوري مثلا ولا مانجر ولا حاجه، اكي عندها غيرت لها حياتها. فما حاجات يمسوك كل يوم، كي نقول لك كل يوم. فما عباد تجيك مثلا امراه تبكي تقول لك انا توفى لي راجلي في بالي حياتي وفات.
صحيح ما رجعتليش حياتي ارفيا، ما رجعتليش حياه راجلي، مي راني قاعد نشوف في امل، راني قاعد نشوف انا جو سوي اوتيل. قصة نجاح صادق العريبي مؤسس أرفيا، ورغم اللي هو يعتبرها بداية النجاح وما زالت الطموحات كبيرة للصادق. أرفيا نحكيو عليها اليوم، هي كتالوج دو فونت ا ديستانس، كتالوج امبرسيونون. تو نوريكم البعض من تصاوروا اليوم فيه قد فيه من منتوج اليوم 100 واش بدينا اول كتالوج 12 برودوي، وربي يعلم كيفاش عملناه، دايره ذيك مش نحكيها جوستومون. وانا جايين بديتوا ب 12 برودوي باش نشوفوا كيفاش عملت، كيفاش حصلت 30,000 دينار باش تنجم توصل تعمل 12 برودوي. اليوم فما اكثر من 100 منتوج، الكلها منتوجات ارفيا، الكلها يعني تصوروا 100 منتوج، من الشامبوانات للشنو كوسميتيك ناتوريل، كوسميتيك ناتوريل، هذايا لي غولون ولا شنو نتاع لي ديزودورون، معناها منتوجات متعدده افيك دي زارغيمون ناتوريل، افيك دي زارغيمون ناتوريل. باهي باش نجيو للتفاصيل، اما هات لي سي صادق نرجعوا للبدايات. قريت ماركتينغ في المغرب، كيفاش وصلت للمغرب الساعه؟ اون فيت كي خديت الباك حبيت نخرج، ما لقيتش في بلايص اللي كنت حاببها، اللي لقيته مشيت. من الاول كانت هكاك داكور، وقريت ايكونومي في فاكولتي ايتاتيك من الاول، قاضي عياض مراكش. سيتي تري فورماتور معناتها، فهمتني، في فاكولتي طلعت نوع من المغامره معناها المغرب هكاك اكزاكتومون في المغرب اكزاكتومون، مي سيتي تري بيان معناتها. عملت الميتريز نتاعي ومشيت لكازابلانكا، عملت ان ماستر ماركتينغ فورس دو فونت اون دوبل ديبلوماسيون افيك اي اتش اس بلجيكا. داكوردو، وبعدك بديت نخدم غادي. خدمت في المغرب بديت نخدم، وبعدك عيط لي مولا ليكول اللي انا قريت فيها، جيتي انا ماجور دو 9 بروموسيون في الماستر هذاك. عيط لي قال لي اجي اقول لك نقترح عليك انك تمشي لباماكو. انا وقتها قلت فين باماكو؟ قال في مالي. باماكو شنو هذا؟ بور جيري اون يونيفرسيتي غادي. داكورد، وقال لي امشي انت tu vas être le directeur. C'était fou de sa part déjà de croire à une ressource humaine. Il a cru en moi. وذلك كي تخرجت هذيك مستني تشوفوا حتى في باركوري الاكسبيريونس اللي عملتها غادي، والمغامره والكونفيونس اللي عطاها لي هو مؤثره فيها حتى اليوم على طريقه معاملتي انا مع العباد اللي تخدم معايا، كو سوا في ارفيا معناتها كبيرسونيل كسالاري ولا لي كونسيي دو فونت نتاعي. روحت لتونس. عليه انا روحت لتونس بوغ انتربروندر. قلت وقيت باش نروح يلزم نعمل مشروع، بديت نعمل فاميليا كل شيء، وعرست وقلت نروح لتونس نعمل اون انتربريز في تونس. وعملت اجونس دو بوبليسيتي. لوجيك انك ولد ماركتينغ باش تعمل اجونس تاع بوبليسيتي، والحقيقه اجونس بوبليسيتي فيها انا واون بيرسون معناتها بدينا وبدات تنجح. الحقيقه بدات تنجح، وصلنا في 2011 لاكثر من 10 من 11 واحد يخدموا معناتها، نخدموا في الفيزيوال في 3 دي اكسترا. وبعدك ما نكذبش عليكم من غير ما نطول، بعد الثوره صبرت وانا في فايت والحمد لله. والحمد لله. باوي فلسنا والحمد لله بعد الثوره. تو افي. دونك فاس سيت ايشيك ديريكتومون حطيت على الطاوله كليتود اللي عملتها، قلت توا مش نعملها، توا جو لو في داكورد، وجي كرو ا 100%، جافي اون كونفيونس توتال اني نجم نعملها. هاني باش نجيها توا اذا 2013 ليتود اللي كنت حكيت لنا عليها قبيله، ليتود نتاع الفونت ديريكت اللي عندي معلومات فوالا. باهي اعطيني ليتا ديسبري نتاع واحد صادق كان لاباس عليه، مدير في راهو يخلص مليح، نتصور زاد في باماكو معناها. لا نخلص مليح. يجي لتونس يعمل مشروع باهي يمشي من الاول، بعد يفلس. دونك كان ليتا ديسبري تلقى روحكم نتاع واحد يقول فك عليا من هالعالم بعث المشاريع، خليني نمشي نلقى بلاصه كيما كنت تو مدير في اداره في كذا، والا لا باش نعاود تعمل مشروع اخر رغم مشروعك الاول فلس هكا. تو تافي كيما قلت لك كيف عندي كونفيونس اني جو بو انتربروندر، عندي كونفيونس اني نجم ننجح، كونفيونس توتال. فما فرق ما بين كونفيونس وكونفيونس توتال. كي تبدا عندك كونفيونس توتال، حتى كي يجوك دي زاكوتي، مثلا يجيك واحد يقول لك فك عليك، ولا مهبول انت قدامك لي جيون هذوكم. شفت انا توكا ولينا ليدر، دونك تقدر انت يلزمك. انا فما واحد صاحبي يقول لي اخي ايش عندك في عينيك، حتى توكا في الوضع اللي موجود في تونس والناس كل يقولوا شوفوا البوزيتيف. قلت له لا عندي لونتي انا اسمها بوزيتيف، مي سي امبورطون، راهو سي امبورطون. وبالعكس كي تبدا انت النيجاتيف، انا كي تجيني مثلا واحد ريسبونسابل يجي يقول لي سامح صدق الرجالات هذه خايبه، تري بيان، نقول جاب لي حاجه خايبه نقول له تري بيان، خاطر انت مش تبني على هذيك الخطا، تبني عليه، تفرح كي يجيك خطا. بعد مرات في لي زونتروتيان معناتها في لي فون دانفستيسمون يجي واحد باش يعطيه فلوس، يقولوا له انت فشلتي، يقول لا ما حسناش بيك،
حاجنا بالعباد اللي ما يعرفش ولا ما يعرفش معناتها كي تفشل وتعاود تفشل. الفشل ثقافه، الفشل سي امبورطون انك تفشل، مي لامبورطون انك تتعلم من الفشل نتاعك باش تقدم. ضروري انا وقتها الفشل باش تنجح. انا كنت متاكد وقتها، مي باغ كونتخ اللي عاجبني خاطر في لي زافير فما حاجه اخرى مهمه للنجاح، هي التايمينغ، الوقت مهم برشا، اختيار الوقت. انا كان اخترت وقتي بعد راني اليوم ماهيش ارفيا هي اول شركه بيع مباشر في العالم العربي وفي تونس وفي لي بي اون فوا ديفلوبمون كلهم، خاطر هي طريقه تسويق مجهوله صحيح، ولكن هي كبيره. هي اليوم تخدم في اكثر من 100 مليون عبد في العالم. هي اليوم تعمل في رقم معاملات في العالم اكثر من 200 مليار دولار. معناتها هي حاجه كبيره. هي ولكن البلدان العربيه واحد ما عندهاش الشيء. الثقافه هذه لا هي موجوده الحقيقه موجوده في المارشي، ما يجيو دي مارك اخرين يبيعوا. وعلاش ما تكونش مارك ناسيونال اوروبيه؟ دوك لا يزي احنا اون مارك ناسيونال ماش تعمل، لكن احنا عندنا دي زومبيسيون انترناسيونال، وبالعكس احنا اللي مش نمشيو لبرا. ممتاز. نكمل معاك سي صادق العريبي مؤسس ارفيا. وصلنا اذا الى الفشل اللي كان لازم للنجاح. بيان سور، قلت لك الحمد لله الحمد لله فشلت في 2012. تو تافي. فشنو صار سيدي؟ اللي صار هو انه معناتها كي حطيت على الطاوله المشروع هذاك قلت كيفاش نجم ننجح. يلزم فلوس. تسلفت 30 مليون من عند انامي، مش كافي بالكل، بيان سور ما يعملكش حتى برودوي. لكن انا قلت نمشي نغامر. مشيت سالت، وفما من القعدات لي فورنيسور اللي يبيعوا لومبالاج، لي فورنيسور اللي يبيعوا لي ماتيير بروميير، لي فابريكون، كي قعدت معاهم بعت روحي في قاعده بركه يشلقوا يقول لك هذا مش ينجح. جانفستي اون توتال، من غير ما يقول اي نصبروا عليك عام باش تنجح. شوفوا فيها سي تري امبورطون. كيما تقولش انت مشيت للبنك، ما مشيتلوش بالفلوس، مشيت له بحال شيء، مشيت له بقوه الاقناع. صحيت اكزاكتومون. وعندي امتي دافونس نجم نعطيها له بيان سور باش يعرفني لان مش نامبورت كي. اكيد 30 مليون كانت لاني كريديبل شوي. داكور دونك هذا مهم برشا. الفورنيسور تاعك هذا تونسي ولا؟ لا، وما عندنا دي زيتاليان من الاول تعرفت عليهم اترافير ان انجينيور تونسي. قعدنا مع بعضنا اللي عملنا الفكره. الفكره الاسم ما كانش موجود. انا فكر الريسيرش اللي عملتها لقيت معناتها عملت حتى ريسيرش على لي زانغريديون رغم اللي موش دوماني. لقيت لي دو زانغريديون اللي معروفين في العالم وقتها وانتو ومازالوا اليوم، هو الارغان، زيت الارغان اللي موجود في المغرب 100% بيو، ولا الويفيرا اللي هي الصباره زاد معروفه برشا. قلت علاش ما نعملوش كومبينيزون مع بعضهم، الزوز مع بعضهم فرد برودوي هما اقوى ما فما. وعملنا وقتها ارفيا هي ارغون وفيا هي الويفيرا. ومن وقتها عملنا زاد ريونيون قبيله نحكي لك على الكاليتي التو يذكروا فيها لي زانجينيور، وهي الثقافه نتاعنا. عملوا لنا ايسي نتاع كريم وقتها وعزيتها للدار، الناس ضربوا فيها مش نورمال، روعه. قلت لهم قداش حطيتوا فيها الويفيرا؟ قالوا لي 6% اللي هو ان تري بون تو. قلت لهم قداش تنجموا تحطوا اكثر حاجه؟ قعدوا باهتين. انا مدفر ما يخمش هكاك، نورمال يقول لك اعطيني اقل حاجه وتسلك. داكور دونك قالوا لي 26% لليوم. لي برودوي اللي عندنا فيهم الويفيرا فيهم 26% الويفيرا لليوم، خاطر هي ثقافه. وهذاك عاونت خاطر شي بالبوشه وراي انت عندك برودوي دو تري هوت كاليتي، البوشه وراي يخدم. حتى نجيوه. اما قلت لي نقطه مهمه ونحب نقف عندها اذا لهنا. هذه حكايه تبيع روحك. برشا انا من الشباب اللي يكلمونا حتى في الريبوندور باش يسالوا على 71 16 70 80 شي يقولوا الصادق، يقول لك انا عندي الفكره، عندي كذا، ما نجمش نلقى تمويل، نمشي لذا يقول لي لا، نمشي لاخر يقول لي لا، ما لقيتش كيفاش نقنعهم، ما لقيتش كيفاش نبيع روحي بين ظفرين، نبيع فكرتي. شو نجم تقول له؟ نجم نقول له كون سبونتاني. راهي السبونتانيتي هي اهم حاجه مهمه على الاخر. معناتها انت اقتناع بالحق بفكرتك، واقتناع بالحق انك مش تنجح. فزت بالحق هي اهم من اللي قبل. بالحق يحسوا بها الناس. فهمت شنو نقصد؟ ولا مثلا تصور انت وقت اللي كان رونالدو صغير وتكلم وتقول له مش تقول يقول لك شنو لي انا اقوى واحد في العالم، اللي تي سانسير اللي لو بونسي على ذاك ولا صحيح. لكن انت تلقى واحد ما عندوش هذيك ماهوش مش ينجح. الله غالب. فهمتني؟ هو باب النجاح مفتوح للي يحب اول النجاح. حاجه تمن بروحك بالحق، نزيدها بالحق تمن بروحك بالحق، مش يحسوها العباد ويحسوها اوتور دو توا. العباد حتى ساعات يبدا واحد يتمسخر شوي يقول لك اي هاني منت بروحي سيدي، ما لقيت شيء، ما لقيت شيء، ما وريتش. انت تحس انه فما انتوزيازم هذاك يتعدى وتمشي وتكون سبونتاني، عفوي
واقنعت هذايا المنتج ولا الفابريكون، اقنعته وعملت قداش من منتوج بديتوا به؟ بدينا بان كاتالوج ب 12 برودوي والحمد لله معناتها وخدمنا وانا بنفس الانتوزيازم نواصل كما قلت لك قبيله من اول بريزونطاسيون كانوا فيها 3 من الناس، الاخر بريزونطاسيون في لوتيكا كانوا فيها 1150 واحد، ديما بنفس الانتوزيازم وبنفس الموتيفاسيون. خاطر سكي مو موتيف انا كل يوم هو انه عندي ان غاف بارتاجي، il n'y a pas de plus motivant qu'un rêve partagé. خاطر انا وين ما نمشي نلقى عباد كي اون لو ميم غاف. فوالا هذا اللي خلى انه الشركه ترى نور. هل الشركه نتاعك وهل في باركورك هذا الصادق ماكش باش تلقى مشاكل، ماكش باش تلقى عقبات، بخلاف معناتها سي نقزت حكايه 30,000 دينار اللي بديت بها ولا الحكايه الاولى نتاع لي فورنيسور ومن بعد سي انطلقت امورك واضحه ما عرضتكش حتى مشاكل؟ اي مشروع ولا اي ما يجمش يكون ما فيش عراقيل، امبوسيبل. في البلايص الكل تلقى عراقيل، سي تا كاباسيتي اللي كيما قلت لك انت اللي عندك كيما الحاج زكاه. الحاجه النيجاتيف مرحبا بك، اللي يقول لك حاجه نيجاتيف خذ منها شفيها بوزيتيف، لكن نيجاتيف ما ياثرش فيك. انت خاطرك شكل الكونفيونس اللي قلناها من الاول توتال. انت عندك كونفيونس توتال من رونالدو وقتها حكيناه، مش يجي واحد يقول لا ماك مش توصل، مش يوصل، ثقته كبيره برشا وما راهو لقى عراقيل. انت قد ما تلقى عراقيل قينا عراقيل، قينا عباد يقول لك لا كيفاش نمشي هذه ماركه عالميه، ماركه تونسيه ما تنجمش، قينا كل شيء. قينا حتى العباد اللي جاو قالوا لنا عايشك سي صدق بالله كل ميد ان تونيزيا حطها لنا اصغر هذه. لا ما نحطهاش اصغر. وانت محطوطه ميد ان تونيزيا بيان سور الا عندنا بعض المنتوجات اللي هم مصنوعين في المانيا وبيانتو في ايطاليا باش يكونوا ميد ان يوروب. سي تو في نورمال. احنا دوك يعني عندك قديه من نسبه منتوجات 80% مصنوعه في تونس اليوم ولا اكثر. عندنا بعض المنتوجات البرا ويبدا في تونس تحطها ما عندك حتى مشكله. بالعكس مش عندي حتى مشكله. احنا سبونتانيمون ولو هما بيدهم هذوكم اللي يقولوا وقت اللي شافوا النجاح وكل شيء ولاو فيختي ولاو كونسومي تونيزيان ولات العكس. كيفاش تعديتها المرحله هذه يا صادق العريبي من جوستومون انت في دومين اولا مش باش نطولوا فيه برشا ولكن في دومين فيه برشا ارناك اي موجود صحيح، ولكن في دومين زاد فيه شركات عالميه عملاقه كبيره ياسر. في الكوسميتيك فما حتى نوع هنا موجود في تونس عالمي مش لازم حتى نسميه، وقلنا في البلاستيك فما نوع اللي يعرفوا الناس الكل يبيعوا في اللي كتالوج. كيفاش باش تبوزيسيوني روحك معناها باش كتالوجك بو 12 صفحه هذا يلقى روحه ما بينات كي نشوف كتالوجاتهم تدوخ ساعات يلزمك ساعتين وانت تورق فيها معناها. صحيح هي فاست اللي قلت عليه مهم برشا. انا نحس باليوم عندي مسؤوليه كاني انا تونسي كونيسور اكسبير على الفون ديريكت من عملت ريشيرش وكل شيء بما اني عملت شركه هي اول شركه تونسيه وعربيه ونشحت عندي مسؤوليه. دونك انا قدمت حتى مع لوتيكا وحتى مع باش نعملوا فيديراسيون دو لافون ديريكت باسكو لازمنا نعملوا فيديراسيون باش تحافظ الناس حقوق الشركات حقوق لي كونسي حتى هما عندهم حقوق. وانت قلت ما يصيرش تحايل عليهم الناس. احنا حتى كي نعمل دي ريونيون اول حاجه نقول لهم احترام الكونكورون، اول برانسيب في الفون ديريكت احترام الكونكورون. وثاني حاجه نقول لهم نحسنوا الريبيوتاسيون. فما زوز حاجات نحب نحسن لها الريبيوتاسيون تاع الام ال ام تاع الفون ديريكت. زوز الاولانيه ما يلزمش انت تكون عندك لاتيتود نتاع الشاسور يجي ادخل يجي اشري نو. معناتها هو في العالم هي نوبل، هي اجى غير حياتك بالحق خاطر هو انيفير حلو برشا باش ما ندخلوش فيه برشا. هذه الاولانيه اللي انا نحب نغيره في ارفيا وايور باسكو نحب الدومين الكل يتغير. جو فو اوسي inspirer d'autres entreprises tunisiennes pour faire d'autres marques tunisiennes de vente directe où ça commence à se faire. وان شاء الله ينجح. داكوردو. الثانيه واش نسالك سؤال على فاست لي زارناك، نسالك سؤال اسكو في التجاره العاديه الكلاسيك فما دي زارناكور؟ طبعا في كل شيء فما الاي كوميرس فما المتحايلين صحت في الاي كوميرس اللي هو كيف حتى هنا اما انا نجم ننصح التوانسه. فما زوج حاجات. الاولانيه هو انه ما تتعاملوا كما سوسيتي ريالمون انستالي في تونس. عايشكم هذه الاولى مش كافي. يجي متحايل مثل ما شلقوش به. ثاني حاجه ان شاء الله كي نعملوا الفيدراسيون باش نكونوا احنا العينين، واذا كان فما واحد باش نقولوا لكم انتم كجورناليست نقولوا لنا هذا السراق صحيح. وثاني حاجه رابيدمون هو انه يلزم ما فماش ديما فما ربح ما فماش خساره. خاطر انت كي تدخل الارفيا ديما رابح، خاطر انت حتى كي تعمل الكوموند الاولى نتاعك هي تربح المنتوج، انت تربح المنتوج حتى كان تبطل عمرك ما تخسر. دونك هذه ننصح العباد يشوفوا كان يلقاو حاجه ما تخسرش فيها. دونك هي مريكل. انا على الاقل اللي
اللي يخلي انه اليوم مثلا نحكيو على ارفيا صدق العريبي اللي احنا كي شفناها شركه موجوده على ارض الواقع. شفت كتالوجكم، شفت منتوجاتكم، شفت لي الشيء هذايا موجود، شفت لي الناس كي تكماندي توصلها الكوموند نتاعها دو سياج دو غران سياج صحيت موجود. معناتها فما مؤشرات اللي يحب يتبع مليح. مش هذه الشركه بواتا معناتها اسمها بواتا لاتر تلقاها في عماره من العمارات وما هيش موجوده وما عندها حتى منتوجها كذبه. معناها يبعث لك تليفون ولا يبعث لك حكايه وهو عمره ما يبعث لك حتى شيء. وانا خدمت عليهم السراق هذوما ونعرفهم مليح. توتافي هذا مش اللي موجود عندكم اليوم. هذه المسيرة اللي خلاتكم سريعا توليوا شركة كبيرة. اليوم يخدموا معاك بصفة مباشرة 41 شخص وبصفة غير مباشرة اللي موجودين في الريزو متاعكم الآلاف. تجربة ماذا بيا لو كان تعطيني شوية الزبدة متاعها صدق العريبي واحنا في نهاية لقاءنا معاك. ماذا بيا لو كان تعطيني شنو عندك، كان نقول لنا بعض النصائح، 5 نصائح، كان نقولوا 5 نصائح للشبيبة. شنو تنجم تقول لهم؟ شنو تنجم تنصحهم للناس اللي وحلت، للناس اللي وقفت، للناس اللي مش عارفة شنو تعمل، ولا بالعكس زادة للناس اللي تحب تطور رواحها، تطور مشاريعها، تكبر في مشاريعها، تنجح في حياتها؟ شنو تقول لهم صدق العريبي؟ أول حاجة يعطيو قيمة للريسورس هيومان، يعطيو قيمة للعبد. راك كل ما تعطي قيمه للعبد يجم هو يهزك لبعيد، كسوا يخدم عندك، كسوا يخدم معك، كسوا بارتنير، اي حاجه. راهو القوه اللي تجم تاخذها من عبد اللي كي بارتاج افيك توا دي فالور. اون انتربريز ماركه لازم تكون عندها دي فالور، لازم ما تعملش ماركه ما عندهاش دي فالور. مثلا ارفيا عندها دي فالور اني تخدم على الفالور، مبادئ لازم تكون عندك سونس. انا من المبدا نتاع ارفيا انه الكخوا او ريسورس هيومان واني الكخوا او غاف. هذا موجود في كل اكسيون تلقانا عاملينها، تلقى هذاك موجود. داكور، دونك هذه الحاجه الاولانيه. ثاني حاجه هو ان مثلا في المبدا هذا 41 يخدموا في ارفيا، الكلهم دخلوا الارفيا وما عندهم حتى اكسبيريونس، حتى في لي بوست دي ريسبونسابيلتي. زوز بركه كانوا عندهم اكسبيريونس ويخدموا في حاجه مش في الاكسبيريونس نتاعهم. ايش معناتها؟ نعطيك ثقه، فرصه، اخدم واغلط، مش بالضروره يكون صاحب شهاده في كذا باش تخدموا. لا، فما حاجات معينه بيان سور هو عنده شهادته من غير اكسبيريونس. ايش تعلم، اخطا، وتوكا ولاو ما تتصورش قداش يحسوا بالمسؤوليه وقداش يعطيك اكثر ب10 مرات. هذه حاجه مهمه برشا. ثاني حاجه ننصح العباد، بما اني سي مون ميتي، ننصح العباد انهم زاد باغمي لي شوز اللي تنجم تنجحهم في حياتهم انه يعملوا فون ديريكت. انهم يدخلوا الارفيا مثلا. اليوم فما عباد تنجم تكون عندها دي سالير 4 5 6 7 10 ملايين، تنجم سي بوسيبل. والباهي في الاملام انت وشطارته كيفاش باش يبيع بعد. والباهي في الاملام واللي هو السحر بالحق، طياره على الاخر، اللي هو مش لازم تكون ما يطلب منك لا اكسبيريونس، لا يطلب منك لا دبلوم، لا يطلب منك تنجم تكون اون فام او فوي وتغير حياتك، تنجم تكون ان جرون دبلومي. وكما فما في العالم وغدوه في تونس بينات الايامات ماشي يصير دي ديريكتور دو بانك ودي ديريكتور يجموا يبدلوا حياتهم. في العالم فما دي ملياردير بطلوا ومشاو عملوا الفون ديريكت، خاطر فيها حاجه اخرى، فيها الراحه، فيها الانديبوندونس، فيها الشوا، فيها حاجات اخرى. فهمتني؟ وعندي زاد ننصح العباد انهم يعملوا اكسبيريونس كيما انا عملت اكسبيريونس. ما تعملش ما تصدمش على مشروع، لا، اعمل اكسبيريونس، اغلط الغلطات مش في مشروعك. هذا نصيحه نعطيها للعباد. اصبروا، ادخلوا حتى الحاجه مش في دومينكم، اخدم. هذه نصيحه اخرى تريز امبورطونت. كل حاجه مش تعملها. انا وقت اللي كنت مش نتاعي خويا، هذه ما قريتهاش. انا كي كنت اتيديون كنت نمشي فما سوسيتي الموند وقت في كازابلانكا، ناخذ دي برودوي نمشي نبيعهم. ممكن في البيوع كان زاد في الدم في سيغتان مومون. فهمتني؟ وحاجه الاخرى اللي ننصحها هي لونتربرونيا. لازمنا في تونس لونتربرونيا انك تصدم وانك تعمل، لكن كيش تعمل لونتربرونيا فما شروط. شفتك الكونفيونس اللي قلت لك هذيك مهمه، بلاش بها ماكش تعمل حتى شيء، لكن انت ماكش تبيع كونفيونس. الكونفيونس ما تتباعش. دونك يلزمك تكون عندك لا كومبيتونس. وكي نقولوا كومبيتونس معناتها لا ميتريز دو ميتي اللي مش تعمل. انا في الكان تاعي انا جو ميتريز مون ميتي، نعرف شنو هما لي كلي دو سوكسي نتاع الاملام. مش باغازار، نو مش باغازار. يجم واحد يجي وعنده كل شيء وعنده الفلوس كل وما ينجحش في الاملام، ما عندوش لي كلي دو سوكسي. انا كانت عندي الكلي دو سوكسي اللي منهم هذه العلاقه، وانك تعرف كيفاش تنفخ في عبد باش تخليه يخرج الماكسيموم من الطاقه نتاعو. هذه من اقوى ما فما. والسنسيريتي اللي ما تتفبركش. داكور، دونك الكومبيتونس مهمه على الاخر. ثاني حاجه لا باسيون،
ثالث حاجه لا باسيون مهمه برشا. لازمك تكون باسيوني، لازمك تكون تحب اللي تعمل فيه. حاجه مهمه على الاخر تتاثر برشا في نجاحك ولا عدم نجاحك. حكينا على رونالدو، والله غير نحبوا رونالدو. رونالدو اللي تي باسيوني. لي باسيوني الناس توا تقول اليوم تقول هو يجي الاولاني لليوفي ويروح الاخراني. سيت باسيون اي انديسبونسابل. واخر حاجه هي التايمينغ. التايمينغ مهم برشا كما قلت لك قبليك. ما ننساش انا نعرج ماذا نبيع يلزمني نبيع. خاطر انا جي كريي ان سيت دو اي كوميرس اسمه warishop.com. سي لو بون تايمينغ. فما عباد قبل عملوا دي سيت دو اي كوميرس وعملوه بكدا بيناتنا ونعرف شكون عملوه بكدا، ما عملوش في الوقت المناسب. خدموا ما كانش حاضر، تو حاضر. قبل ما نختم معك قلت لي قبيله عندي ليك سكوب. صحيح. سكوب سيدي. سكوب هي انه ارفيا باش تعمل ان ايفينمون كبير برشا لو 14 ديسمبر اسمه ارفيا وومن اووردز اللي هو باش نجازيو فيها احسن النساء المتميزات في بليزيور دومين. فما ان جوري دو 10 بيرسون يختار دي لوغيا، معناتها يختار 10 من كل واحد. ونقول لكم انه مارين مثلا نتاع ليفينمون هي مدام وداد بوشماوي بري نوبل دو لا بي 2015. نشكرها بما اني الكخوا مش من النساء اللي يخدموا معاكم، يعني اختاروا من 10 توانسه 10 تونسيات متميزات. سي ان تري غران ايفينمون. راهو ارفيا اليوم تعدي ميساج اني اون انتربريز سيتويان. احنا في تونس الدوله ما عادش تنجم تعمل كل شيء، مش في تونس على فكره، حتى لبرا. انت موجوده كارتي ومن اوارز، موجوده بيركليز في انجلترا. نو لونتربريز عندها دور سيتويان. وانت اليوم كي انت تجازي المتميزين وتو انسبير لي زوتر في دور لا فام اليوم في تونس، في حاجات مش نعملوها في الريشيرش سيونتيفيك، في الاداب، في السبور، في السينما اكسترا في ثمانيه. دونك مش نعملوا كونفيرونس دو بريس بيان سور. انا حبيته سكوب كما قلت انت. سيدي ربي يفضلك. ربي يخليك. سي صادق العريبي، هذه قصته، هذه قصه بداياته الناجحه، بما انه يقول انه ما زالت احلامه كبيره ياسر. لا ما زالت. ما وقفتش. لا مش ما وقفتش. يزي عاد هكا ما بداتش. مازالت ما بداتش. بيان سور. فما العالميه توك لازم نخموا فيها. العالميه اكسترا. انا من اكثر الحاجات اللي فرحتني في 2017 كنت في الكونغري مونديال دو لا فون ديريكت لي درابون تاع العالم الكل ومنهم تونس خاطر انا كنت موجود غاديكا. والبريزيدون دو لا فيدراسيون فرونسيز دو فون ديريكت معناتها ولات عندها علاقه بيناتنا وقال لي نعاونوكم. وحتى كنت تخرج من السوق العالمي. لا ونعاونوكم حتى باش نعملوا الفيدراسيون هنا. قلت لك انا محضر حاجه سوليد باش للفون ديريكت في تونس. بالتوفيق في بقيه مشوارك صادق العريبي مؤسس ارفيا. شكرا لك على كل ما افدتنا به. ربي يخليك. انجح في حياتك.